الفلوج دوت المفروض ان هو اتصور بالليل، يعني حاليا الساعه 10. احنا شايفين في ضوء نهار وكده. انا كتبت على الفلوج بتاع امبارح فلوج رقم 23، بس بره على عنوان كتبت فلوج 24. هو فلوج 24 مش فلوج 23. اولا ميل تايم، ثانيا الباكيت دي بقى لها فتره عندي ولازم اعمل لها ريفيو. ده موزة اير 2. اولا دوت مش سبونسرد، يعني موزة ما دفعوليش فلوس ان انا اعمل ريفيو عن الجيمبل دوت. هما تواصلوا معايا بنفسهم وبعتوا لي الجيمبل دوت ان انا اخده ليا مقابل ان انا اعمل عليه ريفيو، اعمل عليه مراجعه واقول رايي بصراحه عن الجيمبل ده. فبما اننا هنقول راينا على جيمبل معين فمعناها النهارده هيكون تك ريفيو ونشوف الجيمبل ده بيشتغل ازاي. الريفيو النهارده هيشمل حاجتين. اولا هنفتح الكرتونه نشوف جواها ايه، والجزء الثاني من الريفيو ان احنا هناخد الجيمبل وننزل تحت نجربه نقول راينا بصراحه عن الجيمبل ده. اولا كبدايه الشنطه بتاعته رهيبه، يعني انا لو هقارن الشنطه بتاعته بالشنطه الكبيره بتاعت الجيمبل اللي هو زاين، هو طبعا يعني الجيمبل دوت اللي هو الزاين دوت ثمنه تقريبا حوالي 1400 يورو، فده المفروض ان هو كواليتي رهيبه، يعني كواليتي جامده. بس انا لسه ما شفتش الكواليتي بتاعت ده، بس الموبيليتي بتاعت الجيمبل ده اديها من 1 ل 10 10، يعني بصراحه رهيب. صغير التاي ده منظر الشنطه. ده الجيمبل هطلعه دلوقتي. وعلى الناحيه التانية في الجيوب دي، لما تعمل كده اهو في الجيب ده في البطاريه، هنا في الاكسسوارز اللي هتركب فيه. فانا الاول احب اشكر كاتسن موزة ان هم بعتوا لي الجيمبل دوت ان انا اعمل عليه ريفيو واقدر احتفظ بيه. دي الشنطه المفروض انها فيها كل الكابلات. تحت الكابلات في 4 بطاريات، والبطاريات دول بيتشحنوا. بيجي معاه البليد، الكويك ريليز بليد الرائع ده، رائع. دي الترايبود اللي بتيجي معاه، القاعده اللي بتقعد وفي نفس الوقت بتمسك منه. طبعا الحج الكبير. احسن حاجه في الجيمبل ده طبعا انه فيه لوك، يعني تقدر تقفل على الموتور عشان ما يتحركش. هو في لوك هنا واحد بس، طبعا هيبقى كان احسن لو في لوك في كل المواتير بحيث ان الجيمبل ما يتحركش وبس ايه يفضل سايب كده. بس الجيمبل خفيف جدا جدا، يعني عن الجيمبل اللي انا عملت عنه ريفيو قبل كده الجيمبل ده تقريبا نص الوزن، ما كانش اخف. طيب اديكم ايه شويه معلومات سريعه كده عن الجيمبل، انا بعرق وانا قاعد. اولا الجيمبل ده بيشيل كاميرات لحد وزن 4 كيلو فاصلة 200 جرام، وهو اصلا وزنه كيلو و6 جرام، يعني هو اصلا وزنه خفيف جدا بس بيشيل لحد 4 و200 جرام، يعني تقريبا نفس الاوزان اللي بتشيلها الماركات التانية الكبيره والجيمبلز الكبيره. البطاريات بتاعته بيشيل 4 بطاريات، والاربع بطاريات بيركبوا هنا. تدوس على الزرار ده بعد كده تشيل الغطا، الاربعه بيخشوا هنا. والبطاريات بتاعته بتقعد لحد 16 ساعه، 16 ساعه تقريبا يوم كامل، يعني اللي هو اصلا هتصور بيه لحد السنه الجايه. في نفس الوقت في اوبشن كتير تقدر عن طريق الابلكيشن والموبايل ان انت تصور بيه تايم لابس، وان انت تصور بيه زوم تايم لابس والتراكنج. العجله اللي فيه دي المفروض انها بتتحكم بالفوكس. طبعا الفوكس سيرفو هو مش جاي معاه. طبعا الجيمبل فيه ديسبلاي هنا صغير، وزنه خفيف جدا. الترايبود بتاعته دي بتركب من تحت فبحيث يبقى انت عندك رينج طويل قوي من الجيمبل. اهم حاجه طبعا في الجيمبل مش وزنه عامل ازاي، الكواليتي عامله ازاي. طبعا اهم حاجه في الجيمبل الفوتج بتاعته، يعني الصوره بتطلع سموث ولا بتطلعش سموث، يعني بتطلع ناعمه ولا في اهتزازات. تقريبا 10:30 اول ما هصحى الصبح ان شاء الله ناخد الجيمبل على التيست فيلد ارض التجربه ونشوف التصوير بتاعه عامل ازاي. ده يبقى البيبي الجديد بتاعي حبيبتي. ماشي. طيب انا اجيب بقى ايه مع ميشا عشان نصور نعمل تيست للجيمبل. اولا الكويك ريليس بليد دوت تالي اجمد وافجر حاجه شفتها لحد دلوقتي. حطه على الجيمبل بيظبط خلاص، هي مره تقدر بقى تشيل الكاميرا
تحطها في اي وقت. طبعا هستخدم العدسه السيجما المشهوره 18-35 على الكانون ام 50 بتاعتي، بس ليها تعقيب بسيط. طبعا ده موجود لحد دلوقتي في اي جيمبل. انت عشان تظبط كويك ريليس بليت المسمار ده لازم بتدور على 10 سنت باريزا شيلن تقعد عشان تقفله. ففي عارفين زي الجوريلا بوت بيبقى فيه زي ايد كده بتقفل منها، يعني ده التعقيب الوحيد. ده الحاجه الوحيده النيجاتيف اللي انا شفتها لحد دلوقتي، ان لو في البتاع اللي بتقفل دي هيبقى احسن بكتير. خليني اقول لكم شويه خصائص في الجيمبل ده. اول فانكشن في الجيمبل ده ان انت تقدر تشحن الجيمبل والبطاريه جواه. الخاصيه الثانيه اللي فيه تقريبا موجوده برده في الجيمبلز الثانيه، ان انت تقدر تشحن اي كاميرا من الجيمبل نفسه. تاني حاجه في الجيمبل وخاصيه بصراحه ما شفتهاش في اي جيمبل لحد دلوقتي، وبصراحه ده يخليه يبقى الرونن اس كيلر. ده رونن اس كيلر من الاخر. اللي هيجيب رونن اس يوفر فلوس ويجيب حاجه زي دي. لما ساعات بتصور يبقى في حاجه اسمها اللاج اللي هو يعني انت بتجيب الكاميرا يمين شمال بتلاقي ان الموتور بيتحرك بعد فتره، فتلاقي صوره مره واحده جت كده. الحاجه الجميله في الجيمبل ده بالبكره دي بتقدر تزود السرعات بتاعه الموتور. يعني انت عايز الموتور يتحرك بسرعه قد ايه؟ معاك من اول 1 لحد 99. يعني انا اقدر اتحكم في الحركه بتاعت الجيمبل. هنبدا مثلا في الحركه اللي هي يمين وشمال، هجيبها على مثلا 1 أو 2 أو 5. بص الجيمبل بيتحرك ببطء ازاي. ودلوقتي لو انا مثلا عايز حركه سريعه بصور حد بيلعب رياضه او حاجه زي كده، ده حاجه غير السبورت مود. يعني هو اصلا في سبورت مود. بصوا بقى حركه الجيمبل، شايفين الفرق؟ كل ده مجرد ببكره واحده. ودي الحاجه اللي بتميزه عن اي جيمبل، بتخليه من الاخر كيلر، يعني تخليه يضرب اي جيمبل. لان يعني الجيمبلز الثانيه لازم تخش على الابلكيشن ولازم تقعد تظبط في سرعه الموتور يمين شمال وتظبط السرعه اللي انت عايزها، بعدين تخرج من الابلكيشن بعدين تشغل. وبالشاشه ال دي طبعا تقدر تشوف انت بتعمل ايه، ودي احسن حاجه فيه. حتى لما تيجي تعمل كاليبريشن بتتحكم في الاوضاع بتاعته كلها من الجويستيك. حاجه جميله كمان في الجيمبل في تريجر ده. الزرار دوت ليه 3 وظائف. اول وظيفه ان انت مثلا عايز ترجع دلوقتي الوضع بتاع الجيمبل للديفولت، فبتدوس مرتين فالكاميرا تعدل. الوضع الثاني لو انت عايز تعمل السيلفي مود، فبدوس 3 مرات فالكاميرا بتلف واقدر اعمل فلوجينج. ولما بتدوس عليه مره وتفضل دايس عليه بيعمل لوك. اجيب يمين شمال تحت الكاميرا ما بتروحش في اي حته، فول لوك. واخر حاجه لما تدوس على الزرار دوت مرتين بيديك الوضع الرائع اللي اسمه انسبشن مود. والانسبشن مود بقى الخاصيه اللي فيه اللي بتخليه يقتل برضه الرونن اس، تخليه يوديه في داهيه. ان الانسبشن مود مثلا في الجيمبل بتاعي لازم بدوس على الجويستيك عشان يلف زي ما انا دايس كده. بس لو انا حركت البكره بتاعت السرعات ديت وجبتها مثلا على سرعه 10، بص من غير اي حاجه هو شغال. خاصيه اجمل كمان لما بجيبه العكس، تزود السرعه على 10 او -10 بيلف لوحده. هجرب بالجيمبل دلوقتي. اول وضع طبعا اللي هو اسهل وضع اللي اسمه البان فولو. بان فولو يعني يمين وشمال. انا عشان افعل البان فولو كل اللي انا اعمله بدوس تكه على الجويستيك يعمل فولو للبان، يعني كده ده البان فولو. وده بان فولو لميشو. تاني مود هجرب دلوقتي التلت. هدوس الاول على الجويستيك 3 مرات، فانا بعمل كده انيبل للتلت. التلت اللي هو انا هجيب من تحت وفوق. طبعا وضع الرول اصلا يعني انا مش بستخدمه كتير. بدوس طبعا على الجويستيك مرتين ان الكاميرا بتلف 45 درجه. واخر 2 مودز هناخدهم معانا. شغل اول حاجه المود اللي هو السبورت، فميشو هيجري بالعربيه وانا هحاول اجري معاه. عشان تفعل السبورت مود في الجيمبل بتدوس بس على الزرار اللي على الجنب اللي اسمه الاف ان، فاقدر اتحرك بسرعه. طيب بعد المود اللي صورناه دلوقتي انا عرقت، والراجل ساق العربيه بيطلع بسرعه 100 كيلومتر في الساعه. فهناخد اخر وضع اللي انا بصراحه بحبه جدا في الجيمبلز، بيخلي اي فيديو شكله جميل. الانسبشن مود بتفعله ان انت بتدوس على الزرار بتاع السبورت دوت مرتين فبيخش في الانسبشن مود. وده تقريبا الملخص بتاع الجيمبل. التصوير بتاعه رهيب، يعني انا وميشو بنتفرج دلوقتي على الفوتج اللي صورناها، اكيد انتوا شفتوها في الفيديو. طلع سموث بطريقه رهيبه، الجهاز رهيب يعني. ميشو مسكه بنفسه، ايه رايك يا ميشو؟ بجد بصراحه تحفه يعني. الفانكشن اللي فيه تدي الرونن اس ضربه زي بتاع 300 سبارتا.
تديله رجل في وشه من الاخر، بجانب طبعا الشنطه الخرافيه دي. واسمه حتى عاجبني، يعني اسمه موزه. اسمه موزه اير 2، موزه اير 2، ما اسموش موزه. فاللي عايز يشتري الجيمبل هتلاقي لينك تحت في الديسكربشن. فين الديسكربشن؟ السهم اللي تحت الفيديو، ان انت تقدر تشتري الموزه اير من على الامازون. صدقني الاستثمار في الجيمبل حاجه اساسيه. يا رب يكون الريفيو عجبكم. كفايه كده، فاشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وتك ريفيو جديد الاسبوع الجاي.